يا اخي بابا بابا. ها شنو؟ بابا تصيف بابا. ذول بيش احسن من تصيف هذا وين بامريكا؟ ايه بيش احسن من هذول. خلينا نقوم نصيف. بس بيدهم احسن منه ها؟ خلينا نقوم. وين؟ انت وين كنك؟ خلينا نقوم نصيف. انت روح وحدك والله يعني اروح وحدي؟ لكن مو اللي قلت لك. ظلوا باعوا امشوا وياي. رقم واحد عليك الله. امشوا وياي تستفادون. يلا ابقوا. يا ابو دنيا نور شهر رمضان هسه المبارك، سلام الله عليكم. صارت شيخ مو هسه؟ اسكت اسكت اسكت. وين الريموت؟ ريموت حبيبي. بعد صار نقطة. شنو؟ صار براسي جول جي يا براسي. حبيبي احنا نزلناها بالبنديره. مديرك؟ التصيف. انت ما تبطل. يلا. لك ليش تسهر يا معود؟ دبوع ابو الطبيعة. شو عليك؟ طبيعة؟ عمي حرام، شهر رمضان هذا المبارك. مبارك صار إيه. شيخ صار شيخ. ما عليك بيه. امزح. شو عليك؟ توخر كلمة باوع. Can't be touched, can't be stopped, can't get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn I mean when I speak? لك بعض. ابغاك طالع كنا باتمان. لك يا باتمان هذا كله باتم عيبس. ما عاجبكم؟ انا ستايل. ستايل؟ وينك ستايل حافي؟ يا الحافي. شنو هاي؟ بعدكم قاعدين؟ تمنيتكم وياي، والله تونست ونسى. يا مخير الاحوال. مو هذا منو هذا؟ من هذا؟ اقول لك هاي طلعت تشمس لو والله قلب وجهك. شكو؟ شبيكم؟ لك هذا حاطين له فلتر مال سناب شات مبين. شوف انت صدق. قلبه قلبه القناة؟ ما ادري هذا ايده ما ادري منو هذا. من هذا؟ لك شنو؟ يا سناب. ما فاهم سناب. مسخم اني معطب اني، منو اني؟ فحمه اني. لك حبيبي راح اجيب النرجيله، هذا فحمة البرسلين. انت يا نرجيله مو تدري بينا صايمين. حبيبي الفحم موجود راح اجيبه وقطعه تقطيع. قطيع. لك قد الرمز قد الرمز. قلت له فحمات ونص. لا والله. شلون المناظر؟ فد شيء. والله حلوه. ولك لا تفحم الفلوس ما ضامن لا تفحم. يا معود انا اول مره اشوف واحد ينزل على الشمس. الى رحمة الله. لك هاي سويت؟ قال لي روح حط سنون. هو مو مومياء صاير غير.